حط توكل يلا. حط الاكل. التوكل، حط اكل يلا. مدرب صار لي ساعة هسه خيي بفوق باكلك، حط اكل. شو بدك توكل؟ جوعان، اي شيء هسه بدي اكل اي شيء، حط cute، حط cute، عنك cute حطها. طب شوي شوي. يلا حطها بسرعة. شد عليك. عارف مين بيجيبوا لي الزباين هو؟ كل اللخمانيات اللي عندك حط لي اياه بدوك. بس ماشي الزلمة هو. كده بده تدي نص لخمانيات يلعب فيها. حط حط كده. بحكي معك يا اسمح لي شوي بس. مش مربي خنازير خيي شيء؟ بعد عادي تسأل. ليش هي خايف علي؟ كبار هنين. وين بتتدرب؟ وين بتدرب؟ جاجتين ثلاث. متأكد هذا جسمك يعني حقيقي ولا؟ ولا حقيقي. اعمل لك يا زلمة. اعمل له يا زلمة، اعمل له. اعمل. روح حبيبي الله يوفقك. حط اكل يا زلمة بسرعة.